السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة الصف الثاني الإعدادي. رجعت لكم تاني مع قصة ديفيد كوبرفيلد. بس النهاردة هناخد بقى ال general questions عليها أو شوية أسئلة شوية tests كده اللي إن شاء الله هيجي منهم أسئلة الامتحان. فتست 1 بيقولك answer two questions only، جاوب على سؤالين بس. describe David's journey to Salem House، اوصف رحلة ديفيد لسالم هاوس أو المدرسة اللي هي اللي راحها دي. هنقول طبعا he rode the laziest and the slowest horse in the world and he went to have dinner in an inn and then he continued to London where carriages were changed and there he met Mr. Mill who was waiting for him. هنقول طبعا هو ركب الحصان أسوأ وأبطأ حصان في العالم، وطلعوا بعد كده اتعشوا في حانة أو في مطعم صغير، وبعد كده كملوا لحد ما وصلوا لندن وتم تغيير العربيات هناك. ولما وصلوا هناك لقوا مستر ميل واقف مستني ديفيد عشان ياخده يوديه المدرسة. David was sent to two schools in his life. Who decided on each time؟ ديفيد راح مدرستين في حياته. مين اللي قرر المدارس اللي هو يروحها دي في كل مرة؟ طبعا أول مدرسة كانت سالم هاوس، تاني مدرسة كانت دكتور سترونجز هاوس سكول قصدي دكتور سترونجز سكول، وأول واحدة كانت سالم هاوس. أول واحد طبعا سالم هاوس. who decided طبعا كان مستر ميدستون who decided that David should go to سالم هاوس سكول. وتانية واحدة كان ديفيد's aunt اللي هي مس بيتسي تروت وود who decided that David should go to مستر أو دكتور سترونجز سكول. تالت واحدة compare دورا to أجنس، قارن بين دورا وأجنس. هنقول مثلا طبعا both were very beautiful and were gentle، الاتنين كانوا كويسين جدا. but دورا married David at first، دورا اتجوزت ديفيد الأول and then she died young، وبعد كده ماتت صغيرة. and Agnes married him after that، وأجنس اتجوزته بعد كده. بعد كده بقول لك comment on two quotations only، جاوب على أو علق على جملتين بس من دول. Goodbye Davy، you're going for your own good، you will come home for the holidays a better boy. طبعا مين اللي قال الكلام ده؟ كان ديفيد's mother، قالتهم لديفيد لما كان رايح المدرسة when he was going to Salem House School، لما كان رايح مدرسة سالم هاوس. Love has made you blind، الحب خلاك أعمى. طبعا مين اللي قال الكلام ده؟ هنقول برضو كان مستر ميردستون to ديفيد's mother. كان مستر ميردستون اللي بيقولها لأم ديفيد، قال لها انت مش شايفة يعني الواد بقى عامل ازاي وكلام من ده. امتى؟ when he wanted to send David to Salem House School. I have loved you all my life. comment، أنا بحبك طول عمري. دي طبعا أجنس قالتها لديفيد في آخر القصة خالص في شابتر 14 لما اتجوزوا، قالت له أنا طول عمري بحبك يا ديفيد. تبقى أجنس to David when they married at the end of the story. طيب answer this question، جاوب على السؤال ده. Do you think Mr. Kirkle was right when he put the notice on David's back؟ في رأيك هل مستر كيركل كان عنده حق لما حط اللافتة اللي كانت محطوطة على ظهر ديفيد؟ لو فاكرين اللافتة beware أو be careful he bites. طبعا of course he wasn't right to put the notice on David's back because David didn't bite as he thought. ديفيد ما كانش بيعض ولا حاجة زي ما هو كان متخيل، هو عض مستر ميدستون لأن كان بيضربه لحد ما كان هيموته يعني. طيب تيست 2 بيقول لك answer two questions only، جاوب على سؤالين بس. Mr. and Miss Murdstone interrupted the peace of David's family. Discuss by giving examples for the novel from the novel. Mr. ومس ميردستون دمروا السلام اللي كانت عيلة ديفيد عايشة فيه. ازاي؟ أول حاجة طبعا they sent him away and they treated him badly and they treated his mother badly and they after his mother's death، بعد ما أمه ماتت كمان they sent Bigotty away and sent David away as well، وكمان بعتوا ديفيد بالسلامة عشان يخلي لهم البيت يعني. Who was Agnes sad about her father؟ Why was Agnes sad about her father؟ ليه أجنس كانت زعلانة على أبوها؟ طبعا because he became weak، بقى ضعيف and his hand shaked، وإيديه كانت بترتعش and he lost his power over يوريا، وكمان ما عندوش سلطة على يوريا. Number 3 بيقول لك David's mother was responsible for the unhappiness of both herself and her child. Discuss.
أم ديفيد كانت مسؤولة عن التعاسة اللي حصلت لها هي وابنها. إزاي؟ طبعا when she married Mr. Murdstone without making sure that he is a gentleman، إنها اتجوزت مستر ميردستون من غير ما تتأكد إن هو محترم ولا مش محترم، يعني طلع في الآخر زبالة وعايش أيام سودة يعني. Comment on the following quotations. تعليقك على الكوتيشنز دي. Do you know how I make a horse or a dog obey me? I beat him. طبعا مين اللي قال الكلام ده؟ كان مستر ميردستون قاله لديفيد امتى؟ as just when David returned back from Yarmouth. أول ما ديفيد رجع من يارموث بعد ما after Mr. Murdstone married his mother، بعد ما مستر ميردستون اتجوز مامته مباشرة. Come and meet my little housekeeper. تعالى قابل مدبرة المنزل بتاعتي. طبعا ده كان مين؟ مستر ويكفيلد كان بيقول لديفيد about his daughter Agnes when David went with his aunt to live with Mr. Wakefield and to learn at Dr. Strong's school. Answers this question. Do you think Mr. Crickle was wrong when he fired Mr. Mill out of the school? Mr. Crickle في رأيك الشخصي يعني كان عنده حق لما طرد مستر ميل ولا لأ؟ طبعا هنقول of course he was wrong because Mr. Mill didn't do anything wrong. طب انت مش موافق على الكلام ده وشايف ان هو لأ هو عنده حق، قول لي برضه عنده حق ليه. بص، اي سؤال بيبدأ ب do you think دي بسميها اسئلة تفكير نقدي. يعني ايه تفكير نقدي؟ يعني حضرتك اللي بتقول رأيك وليه. ممكن اقول مثلا yes he was right to fire Mr. Mill out of the school. ليه يا عم الحاج؟ because he couldn't control his class، لأنه ما قدرش يسيطر على الفصل بتاعه. and he didn't have a character over his students، وما كانش عنده شخصية يسيطر بيها على الطلبة بتوعه. فرأيك الشخصي وانت حر فيه، أهم حاجة لما تكتب لي yes أو no تقول لي ليه. طيب تيست 3 بيقول لك answer the questions only. 2 questions only. Why did Miss Trotwood refuse to let Mr. Murdstone take David back to Blunderstone؟ ليه مس تروتوود رفضت ان مستر ميردستون ياخد ديفيد معاه وهو راجع لبلندرستون، المكان اللي كانوا عايشين فيه ديفيد ومامته؟ طبعا because she didn't believe him and she believed David and she believed that he treated David and his mother badly، لان هي ما صدقتوش وصدقت ديفيد وصدقت كمان ان هو كان بيعامل ديفيد ومامته بطريقه وحشه. Why did Miss Steerforth oppose idea of her son marrying Emily؟ ليه Miss Steerforth رفضت فكرة إن ابنها يتجوز إيميلي؟ ميس ستيرفورث اللي هي كانت أم ستيرفورث اللي هو كان صاحب ديفيد ده. ليه بقى مامته رفضت الفكرة؟ قالت له because they are beyond us، لأن هم أقل مننا بكتير and such a marriage will ruin your future، وجوازة زي دي هتدمر مستقبلك يا ابني، فما ينفعش انت ابن ناس والعالم ده على قد حالهم يعني. طيب Miss Murdstone played 2 parts in the story. What were they? What good reasons had David had for disliking her؟ ميس ميردستون عملت او لعبت دورين في القصة دي، او طلعت مرتين في القصة دي في حياة ديفيد. ايه هما وايه الاسباب اللي خلت ديفيد يكرهها؟ اول حاجة طبعا she was living with them when Mr. Murdstone or when her brother was marrying David's mother and she treated David badly. كانت عايشة معاهم لما كان مستر ميردستون متجوز مامته وكانت بتعامل ديفيد وحش. and second part when she was the companion of Dora، لما كانت المرافقة بتاعت دورا when David was in love with her، لما ديفيد كان بيحبها. and برضو she played a great role أو she made her best to separate them، وعملت أقصى حاجة عندها عشان تفرقهم عن بعض وخلاص أذية لوجه الله يعني. فطبعا ديفيد لازم يكرهها يعني. طيب comment in 2 quotations only. Oh no, I'm afraid of it. I have seen it break a boat into pieces. It's very cruel. لا طبعا ده انا بخاف منه، شفته بيدمر مركب لقطع صغيرة، ده قاسي قوي. طبعا مين اللي بيتكلم؟ دي كانت Emily was talking to David about the sea when Emily بتتكلم مع ديفيد عن البحر when David asked her if she loved the sea or not، لما ديفيد سألها انت بتحب البحر ولا لا.
Number 2 بيقول لك I know Mr. Murdstone. He's a strong man. I'm also a strong man. When I say that I will have something done, I will have it done. أنا عارف مستر ميردستون الراجل ده قوي وأنا قوي زيه. لما أقول أنا هعمل كذا يبقى هعمله خلاص. طبعا ده كان مستر كيرك اللهبل the manager of Salem House School to David. بيتكلم مع ديفيد when David went to learn at Salem House، أو ممكن أقول when David went to meet him at his office، لما ديفيد راح عشان يقابله في المكتب بتاعه. Please aunt I'm your nephew comment. أرجوك يا عمتي أنا ابن أخوكي. ده طبعا كان ديفيد بيكلم مس بيتسي تروتوود when he went to Dover and she thought that he was a beggar and wanted to fire him أو to get him away from the house. لما راح لها دوفر، وطبعا كان رايح زي ما قلنا ان هو باع هدومه كلها، وكان رايح طبعا متطرب وهدومه وسخة وشكله زي الشحاتين كده، فهي افتكرت ان هو شحات، قالت له go away there are no children to play with here. مفيش اطفال تلعب معاهم هنا. فقال لها please aunt الحقيني يا خالتي انا ابن اخوكي كده يعني. Do you think David's mother was right when she married Mr. Murdstone? أم ديفيد كان عندها حق لما جوزت مستر ميردستون؟ Of course not. She was مش عايز أقول إيه بقى. She was very wrong to marry Mr. Murdstone because he wasn't a gentleman and he treated her badly and he treated her son badly and took her house and took her money. استولى على كل حاجة يعني. Test 4 بقول لك answer 2 questions only. جاوب على سؤالين بس. How did Steerforth die? What was Rosa's reaction? ازاي ستيرفورث مات وايه كان رد فعل روزا؟ طبعا ستيرفورث drowned in the sea. ستيرفورث غرق في البحر. طيب what was Rosa's reaction؟ دي بصراحة ما كانتش موجودة في القصة خالص في اللي احنا قلناها، فما اعتقدش ان هي عندنا. ممكن يكون كانت في نسخة تانية ولا حاجة من القصة، بس النسخة اللي معانا دي ما كانش فيها رد فعل روزا او ايه اللي حصل فيها. Bigoti was such a devoted person. Prove and discuss. بيجوتي كانت مكرسة حياتها كلها للي حواليها. ازاي؟ طبعا she didn't let David alone all his life. When he was at school she always when he was living at home with his mother she took care of him, and when he went to school she always sent him letters, and when he was working at Maidstone and Grimby's factory she sent him money. And when he finished school she always asked about him, and even when he was marrying حتى لو هو بيتجوز she went with his aunt to prepare his new home أو new house. فضلت طول حياتها تخدم في ديفيد حتى يوم فرحه، وراحت جهزت له البيت وراحت معاهم الفرح. دورا resembled David's mother in many ways. They both loved David but made him unhappy. ازاي؟ دورا كانت شبه مامة ديفيد في حاجات كتير، الاتنين حبوه بس الاتنين خلوه تعيس. ازاي؟ هنقول طبعا his mother loved him but she married Mr. Murdstone who destroyed their life. أمه كانت بتحبه بس اتجوزت مستر ميردستون اللي دمر حياتهم بعد كده. دورا also loved him but she died young. ودورا كمان حبته بس ماتت وهي صغيرة، ودي طبعا حاجة حسيته بالتعاسة. Answer the following question. بيقول لك no one could make a house as cheerful and happy as Emily. محدش يقدر يخلي البيت سعيد ومبتهج زي إيميلي. برضو تقريبا الكوتيشن ده ما عندش علينا خالص في القصة، بس ممكن أكيد كان مستر بيجوتي تو ديفيد. مستر بيجوتي وهو بيتكلم مع ديفيد، أو بيجوتي with ديفيد. ممكن تبقى بيجوتي أو مستر بيجوتي، مش هيطلع حد يعني يا دي يا دي، مش حد تاني. Answer these questions. What was the happy ending of the story? ايه النهاية السعيدة اللي حصلت في القصة؟ طبعا مستر بيجوتي took Emily and went to live in Australia. أول حاجة. تاني حاجة يوريا هيب went to prison. يوريا هيب اتحبس. and David married أجنس، وديفيد اتجوز أجنس. ايه كمان؟ the ميكوبرز went to live in Australia too. وميكوبرز عائلة ميكوبر راحوا كمان عاشوا في أستراليا. مستر ويكفيلد took back his office أو took his office back. ومستر ويكفيلد استرد ممتلكاته. ديفيد's aunt returned her money back also. وديفيد وعمة ديفيد كمان خدت فلوسها تاني. فبقت النهاية سعيدة على الكل ما عدا طبعا يوريا هيب اللي دخل السجن.
وبكده يكون خلصت الأسئلة بتاعة ديفيد كوبرفيلد، ويا ريت أكون فعلا فدتكم بحاجة. وأحب أوجه الشكر للتعليقات الجميلة اللي جات لي على القصة ديت، بجد انتوا شجعتوني وخلتوني يعني أكمل، وإن شاء الله هكمل أكتر وأكتر، لأن بجد تعليقاتكم عجبتني قوي. وأحب أشكر المتابعين اللي عندي، برضو لقيت فيه متابعين عندي من مصر ومن السعودية ومن الإمارات ومن الكويت ومن البحرين ومن عمان، فبرضو دي حاجة تساعدني جدا، وأشكركم على ثقتكم فيا وعلى متابعتكم ليا. وزي ما انتم متعودين ان انا بقول لكم في نهاية كل فيديو، لو اي حد محتاج اي حاجة لها علاقة بالانجليش، سواء منهج او سواء شعر او اي حاجة، يا ريت يكتبها لي في الكومنتس او يبعتها لي على الواتساب 010 26 37 20 36، او يبعتها لي على الجروب بتاع الفيسبوك انجليزي بالعربي، وانا ان شاء الله هعمل لها فيديو وانزلها لكم. وإن شاء الله قريب جدا هبدأ في شرح بعض المناهج، مع تنزيل إن شاء الله هنزل لكم الشعر كله من أولى الإعدادي لتالتة إعدادي. وأحب أشكركم تاني على متابعتكم ليا، ويا رب أكون عند حسن ظنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.